عسلامة مرحبا بكم في خليك فاشن ليميسيون مود على تونس نت تي في. كالعادة عندنا دو كانديدا باش نشوفوهم افون اي ابري لو رولوكينغ. اليوم باش نحكيو اوت كوتور ومعنا اون كرياتريس اللي تعرفت بالغلامور اترافير سي كرياسيون باش تحكي لنا على الاوت كوتور في تونس وباش تعطينا ان كلان دوي على الكوليكسيون نتاعها الاخرى. معنا اليوم في البلاتو فاطمة بوشيبة. فاطمة عسلامة. سافا شنو لك فاطمة؟ قبل ما تحكي لنا على لي توندونس في الاوت كوتور باش نعرفوا لي توندونس في البريت ابورتي نمشيو مع بعضنا اليوم نشوفوا الناس الكل لي دو كانديدا نتاعنا نتاع الجمعه هذيا نعرفوهم اكثر ونتابعوهم في الشوبينغ نتاعهم. عسلامة، اسمي رانيا جلاسي، étudiante deuxième année radiologie. تفرجت في ليميسيون وبعثت ميساج قبلوني دونك جيسبر يعملوا لي لوك مزيان. عسلامة، اسمي دريدي محمد، عمري 23 سنة، نعمل جيني الكتريك في زيت رادس، نكمل سنين ان شاء الله. تفرجت في ليميسيون خليك فاشن، عجبتني برشا، بعثت اس ام اس وقبلوني وان شاء الله يعملوا لي لوك تحفونه. Got to love you, got to love you, got to love you, got to love you, yeah, got to love you, got to love you, got to love you, got to love you. Girl, me no stay like them when they will put you. صالح الوغ الكانديدات نتاعنا اليوم رانيا لي غروند تاي كيما شفتها لي مات دو بو تبارك الله خشينا من فوق دونك شنو هي لي كولور اللي نمشيو معاها؟ اليوم اخترت لها نورمالمون دي كولور تير، فما دي كولور تير خاطر يوتشيو التان نتاعها، دي كولور زادا دون لي طون بلون كاسي كلير كيف ما تعرف عبد قمحي ولا اسمر ديما حاجه فاتحه حاجه اون رولييف فوالا اون مي سا كولور اون فالور. او نيفو دي ماتيير اخترت حاجات مات مش بريونت يعني مش حاجات يلمعوا فهمت. وعلاش شو علاش ما خديتش دي ماتيير بريونت؟ على خاطر بون هي اللي مات بلوس باش تمكيج بلوس مع لي فيسيف ça fait trop فهمت. دونك تتراها انت طفله الهم elle est très présente في بدنها في وجهها ميم au niveau du sourire شعرها تبارك الله دونك elle est présente donc il faut pas trop la mettre en valeur dans le sens تولي كما نقولوا نحن فوضى شويه يعني وكل شويه فين فهمتي عايزين نفينوها فوالا. باهي صالح شنو هو لو ستيل نتاع الحوايج اللي نمشي معاها اكثر؟ والله انا جي في 3 شوا. j'ai fait un style très street casual يعني خاطرها ديناميك طفله تتحرك وكل شيء دونك j'ai fait 2 pièces اليوم sympathique وهي فيهم à l'aise تكون ان شاء الله. j'ai fait une robe و j'ai fait 2 pièces اخرين اليوم un style très romantique coloré voilà un truc à l'aise ou cool. صالح بور لي في اللي هما يبداو تويل دونك لي تالون تاعهم كيفاش الشوا يكون؟ سيتادير تاخذ حاجه كومبونسي ولا ايكوي والا معناتها لو شوا كيفاش يصير اكزاكتومون؟ هو تو ديبون دو ستيل اما نورمالمون يعني à partir d'un mètre 75 on essaye d'avoir un 8 cm pas plus si on veut aller كان نحبوا نمشيو في التالون كان تحب الطفله باش تروح اون روب سواري ولا تظهر روحها اكثر نمشيو في 8 سنتيمتر خاطر 11 و 12 و 10 ياسر تولي فهمت سورتو كي تبدا سامحني تبدا مليانه وعريضه كل شيء تولي برشا تولي سافي ان بو ترو. ولو شو انتر الكومبونسي والايكوي معناها انت هو توا بون في المود الكومبونسي لا موضه برشا ينجم يكون ايكوي من تالي وكومبونسي هو سورتو الكومبونسي المقدم هو اللي بالفايده. سي براتيك بيان سور يعني تنجم تقعد بليله كامله كانك لابسه طالون في سهريه في عشاء في بواطه دونك ما يقلقش. استناو من رانيا توا ونبداو معاها. وي نورمالمون. Bonjour. Ça va, le bébé? Très bien. رانيا بونجور. Ça va؟ شنو أحوالك؟ الحمد لله. Très bien. دونك صالح هذه رانيا الكانديدات نتاعنا. مرحبا. نبداو وناتاك بالشوبينغ. اوكي يلا. Stay like them why they will put you down. Me rather lift you way up high up off the ground. Enough of them fake, them are no king or clown. Only thinking about themself alone. Listen me key now, baby, telling me how me sound. Run away them little boy, they will lose up round me alone. I make you start to moan and groan. Come here and your love strong like a stone girl, 'cause I'd do anything I could for you.
security. I mean, I just talk for mind you. Me alone, I give it the Alors Salah, هذه c'est la première tenue نتاعنا. فوالا هذايا ستيل اللي قلت لك ستريت كاجوال اللي تنجم تحوس بيه تحرك بيه. ترى الدور قابل زاد نشوف ما خيره. وي رانيا تشوف لنا حاجة أخرى. صالح la deuxième tenue نتاعنا. فوالا سي اون روب. دونك فما موفمون شو اسمه لو موفمون اللي في سي ان درابي. سي ان درابي. هو عنده حاجتين هذا يسميوه ان كول بافو. فوالا خاطر هابط هكا طايح سي ان درابي على رومين. فوالا. le même détail voilà يعطيك الصحة الهام vraiment tu as tout compris on trouve un rappel في les poches تاع le bas de la robe taille fine voilà خاطر فما un élastique qui sépare le haut et le bas d'accord voilà donc c'est une robe bicolore يعني هنا unie من الفوق unie ومن l'autre il y a des imprimés léopard donc léopard il est indémodable ça là bien sûr ريناه في plusieurs couleurs sur plusieurs formes. يعني يغيب ويرجع mais voilà il est toujours présent. Voilà. D'accord. كانت نجم تدور رانيا بربي. Voilà. Tu vois يعني كيما قلت لك نجم كلنا الأولاني elle a des épaules تبارك الله larges un torse très bien dégagé petite forme في les hanches donc je trouve que le robe هذيا c'est une elle est idéale pour cacher certains défauts. Et voilà pour mettre en valeur certaines qualités. Voilà. Ok, merci Rania. Tu fais une chose autre? got to love you, got to love you. Girl, me no stay like them boy they will put you down. Me rather lift you way up off the ground. Enough of them fake, them are no king or clown. Only thinking about themselves alone. صالح alors الكانديدات نتاعنا اليوم رانيا اللي غروند تاي كيما شفتها اللي مات دو بو تبارك الله خشينا من الفوق دونك شنو هي لي كولور اللي نمشيو معاها اليوم اخترت لها نورمالمون دي كولور تير فما دي كولور تير خاطر يمشيو التان تاعها دي كولور زادا دون لي طون بلون كاسي كلير كيف ماك تعرف عبد قمحي ولا اسمر ديما حاجه اون رولييف فوالا اون مي سا كولور اون فالور au niveau des matières اخترت حاجات مات مش بريونت يعني مش حاجات يلمعوا فهمت وعلاش شو علاش ما خديتش دي ماتيير بريونت على خاطر بون هي اللي مات بلوس باش تمكيج بلوس مع لي فيسيف ça fait pas ça fait trop فهمت دونك تطرح انت طفله الهم elle est très présente في بدنها في وجهها même au niveau du sourire شعرها تبارك الله donc elle est présente donc il faut pas trop la mettre en valeur dans le sens تولي كما نقولوا نحن فوضى شويه يعني ممكن تشوف فين فهمتي عايزين نفينوها فوالا باهي صالح شنو هو لو ستيل نتاع الحوايج اللي نمشي معاها اكثر والله انا جي في 3 choix j'ai fait un style très street casual يعني خاطرها ديناميك طفله تتحرك وكل شيء donc j'ai fait 2 pièces اليوم sympathique وهي فيهم à l'aise تكون ان شاء الله j'ai fait une robe où j'ai fait 2 pièces اخرين اليوم un style très romantique coloré voilà un truc à l'aise cool صالح بور لي في اللي هما يبداو طويل دونك لي تالون نتاعهم كيفاش الشوا يكون سيتادير تاخذ حاجه كومبونسي ولا ايغوي والا معناتها لو شوا كيفاش يصير اكزاكتومون هو تو ديبون دو ستيل اما نورمالمون يعني à partir d'un mètre 75 on essaye d'avoir un 8 cm pas plus si on veut aller كان نحبوا نمشيو في التالون كان تحب الطفله باش تروح اون روب سواري ولا تظهر روحها اكثر نمشيو في 8 سنتيمتر خاطر 11 و 12 و 10 ياسر تولي فهمت سورتو كي تبدا سامحني تبدا مليانه وعريضه كل شيء تولي برشا تولي سافي ان بو ترو ولو شو انتر الكومبونسي والايغوي معناها انت هو توا بون في المود الكومبونسي لا موضه برشا ينجم يكون ايغوي من تالي وكومبونسي هو سورتو الكومبونسي المقدم هو اللي بالفايده سي براتيك بيان سور يعني تنجم تقعد بليله كامله كانك لابسه طالون في سهريه في عشاء في بواطه دونك ما يقلقش استناو من رانيا توا ونبداو معاها وي نورمالمون Yeah, you're listening now. They say they ain't heard nothing like this in a while. That's why they play my song on so many different dials. 'Cause I go
اهلا بيك. اهلا سما. صالح محمد الكانديدا نتاعنا نتاع اليوم. مرحبا. شنو نعملوا؟ شوبينج وترانسفورماسيون. هاي ما عادش It's like I work with a racket and back. Look at my jacket and hat, so down berserk, so down to earth. I'm bringing gravity back, adopted by the major. I want my family back. People work hard just to get all their salary tax. Look, I'm just a writer from the ghetto like Mallory Black. Man, where the hell's all the sanity at? Damn, I used to be the kid that no one cared about. That's why you have to keep screaming till they hear you out. plusieurs couleurs. Voilà, c'est un mélange de styles. Voilà. كنت فسالي شويه باسكو فرانشمون لو ستيل ما فهمتوش Alors, on reste toujours dans le sport chic. À Mahabit, j'ai fait un petit panaché. Mohamed Arif Felakteef, donc la basto polo, Zorli encore Badnoye Sadar, la basto vista pour camoufler un peu le volume, ou un bermuda pour casser, ça fait un style hawaïen, surfeur, tu vois, style mais mais bien. La couleur نتاع البرمودا بعيده décalée par rapport au chemise et la veste. Si tu remarques, رجعت في sabat qui est un temps أقل من الveste. يعني le vert هذا تلقاه في les bateaux. فما رابيل في les bateaux. فما rappel. Par contre, short, le gris ou le polo, c'est assorti. Donc le tout مع بعضه il est assorti. assorti. Ok, merci Mohamed. كنت تشوف لنا حاجه اخرى؟ صراحه c'est la deuxième tenue نتاع محمد. Voilà. Donc باش نسالك سؤال واحد. خاطر la tenue elle est magnifique. Juste le pistache et le beige. Deux c'est couleurs. Complémentaire. Voilà, c'est complémentaire, c'est assorti. C'est assorti. Ou le marron. Ou le marron معاهم. Voilà. نتصور قصة tenue. Excellent choix. شوفنا tenue اخرى محمد. Merci. La tenue. Voilà, c'est une tenue de plage, c'est très décontracté. تعرف توا حال سيف donc les bermudas ou le pantacourt. En plus c'est très à la mode. Voilà, on l'a. Polo, زاد محلي, j'aime beaucoup le polo. J'aime. Donc le tout, ça fait un style très décontracté pour Mohamed. خاطر كي راه محمد كيف جينا واحد تجينا كايتيديون. étudiant بحاجه. En plus عندنا برشا شوا المرة هذيا اكزيست عندها كوليكسيون جديدة دونك لقينا ما نختاروا بلوتو انت لقيت ما تختار. Surtout pour la saison. فوالا. حتى نكونوا كمان نشوفوا اكزيست نمشيو موسيقى مع بعضنا هكا نكونوا كمان شوبينغ خليك فاشن باش نرجعوا مع بعضنا نكملوا نشوفوا لي كوليكسيون تاع فاطمه بوشيبه. فاطمه هذه سيت اون روب باش نتحضر بحذنا. Donc, c'est une robe kaftan qui on dirait une robe, mais il y a le côté kaftan qui fait les manches. Donc, c'est la nouvelle collection, c'est la nouvelle création de Fatma Bouchiba. Donc, Khalina Habina تكون une robe sirène toute simple. كالعادة نخدموا la dentelle pour marquer la taille, pour affiner بالpointe. نحاولوا ديما la silhouette نصغروها le maximum. Voilà, نحاولوا le maximum. On a les manches pour faire kaftan, c'est des manches à Shahrazad. فاطمه وقت اللي تحضرت القفاتن نتاعك الكل ريفيزيتي دونك تاخذهم من الباتريمون من تونس والا تشوف دي كوتور اخرين اون فونكسيون دو سا تاخذ بالكل يا اون ريشيرش نرجعوا حتى لو كافتان اوتومان خاطر القفطان هو تركي دونك ومن بعد نمشيو على القفطان المغربي ومن بعد نوصلوا هوني سي لو كافتان تونيزيان il est très moderne. Il est moderne. En plus, c'est pratique. C'est très pratique. Généralement, في القفات ديما نشوفوا برشا فوليوم. برشا فوليوم، سانتور عريضة ما توتيش العباد الكل. دونك هوني حبيناها المرأة تكون خفيفة ليجير. On a le côté هوني حكينا على لي بيرل دونك فما لي بيرل. خدمة كلها مخدومة باليد. C'est un travail très minutieux. كل شيء مخدوم باليد. الدانتيل كيفاش مخيطة باليد، كيفاش لي بيرل، كيفاش التطريز. دونك كي واحد نثبتوا بالكدا معناها الفينيسيون نحسوا يعني تري بيل فينيسيون فما تدقيق ياسر فيه. فاطمه القفطان وين نمشيو بيه لا كيسيون كي سو بوز معناها نتاع حضاره ولا في العرس وطيه معناتها شنو لي زوكيزيون اللي نجموا نلبسوا فيهم انا هوني نقول ساعات تجيني من كليونت تقول لي زعما هذه تهز زعما هذه نقول لها سي دي غو وانت والمناسبه
انت والمناسبه وانت مسينو وطيه اون جينيرال. توا العروسه ياسر حتى في الانفيتاسيون تقول صاحبتها وسي كوزين وكل سي فو بلاي البسوا معناها عربي شويه خاطر سهريتها دونك اون جينيرال في اللوطيه. سينون برشا عباد في الخطبه في الفيانساي دونك تاع سا ديبون شو الموديل زاده كي تبدا اون روب ليجير تنجم الي بوكو بلو براتيك تنجم تلبسها في برشا معناتها في دي اوكازيون متعدين ديجا هذيا كي تبدا اون روب ليجير مي لو كونترير كي تبدا روبه رزينه معناها ماهيش براتيك. بيان سور اون جينيرال توا ولاو العرايس خفاف يحبوا يتحركوا تحب تشطح تحب تسلم على سي انفيتي تحب معناها elle veut profiter de sa soirée. دونك هوني سي لو كافتون مودرن كيما تتفضل معنا سيلين. نشوف القفطان الثاني. فوالا هوني سي ان كافتون هوني بوتيتر سا فا نو رابلي لو كافتون. في انا نقول الكابوت لو مونتو الكابوت الفوقاني هوني سا نو رابيل لو كافتون سا نو رابيل الحصاره التونسيه. دونك في اليدين الحصاره بتاع الحمامات اليدين سانو رابيل لبسه الحمامات. الحصاره هوني التسكيره سانو رابيل زاد الحمامات. اون لو كوتي دخلنا لي ستراس سي دي كريستو دو سفاروفسكي خليناهم لا سانتور وحدها كي توت سانتيانت. دونك من اللوطه سي اون روب سيرين بيان سور باش تحط البدان تخلي البدان المي لو كور اون فالور باش تخلي لو فوليوم كان في القفطان الفوقاني. نجم تدور سيرين فوالا هوني نراو لا ليجيرتي زاد سي ليجي ونراو الانوثه نتاع المراه في يديها في حركاتها معناها الروبه الكلها تزيدها انوثه. دونك هذا القفطان الثاني فاطمه. عندك ان ديتاي اخر والا توش بيرسونيل ديما تخدم عليها ديما تو مارك لا تاي. فوالا جو مارك لا تاي جو سي با نحب لا تاي دو غيب. تحب لا تاي فين؟ وي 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 بوركوا با معناها البدن هابط قد كمان من اول الدنيا يظهر نتفكر ماماتي في الفوطه وبلوزه وكلهم معناها سي توجور تي تاي كمان محصوره. هي حتى توا نعملوا جبايب ولا يلبسوا جبه مي كمان ولينا نعملوا اون سورت دو سانتور هكا. ستيناس والمراه ولات ياسر ديناميك ياسر تتحرك ما عادش تحب الحاجه الكبيره الحاجه الواسعه. تحب حاجه واسعه فوالا ديما تحس روحها تحب حاجه بلوز او موان بري دو كور دونك اي سينون تعطي انوثه البدن سا ماركي لا تاي زيد. فاطمه اقعد معنا من الاوت كوتور باش نرجعوا الكل الناس الكل نشوفوا لي دوزيام بارتي دو خليك فاشن. نمشي مع بعضنا الناس الكل جين بيوتي نشوفوا ستيفي شنو حاضر لنا مع لي دو كانديدا نتاع الجمعه هذيا ونرجعوا مع فاطمه.
نرجع مع فاطمه بوشيبه ونشوفوا شنو حضرت لنا في لي روب ماريي. فاطمه هذه الروب ماريي الاولى. دونك هي تنجم تكون سي اون روب دو فيانساي. دونك لي كولور شامباgne مطروزه كلها اون ارجون. مطروزه en cristal de Swarovski. كنكبتوا في التريزه لو موفمون دو لا دانتيل كيفاش محطوط. لا سانتور كي اون درابي بور ماركي لا تاي. دونك مطروزه بالبيرل. كنشوفوا لي ديتاي كيفاش البيرل كيفاش محطوطين. دونك سي اون روب كي ني با اسي غراند. Elle est légère, خفيفة. تنجم تكون une robe de fiançailles, تنجم تكون بلدية, donc ça dépend. D'accord. Fatma qui dit que العروسة une occasion pareille تبدا ستريسي شنو لي كونساي اللي تعطيهم لها باش تختار معناها الغوب الباهية خاطر فما بليزيور شوا دونك ما تعرفش دوكو ما تعرفش شنو تختار فوالا نقولها شنو لوكازيون ساعة بور كومونسي شنو عرس خطبة فيونساي البلاصة وين سي تري امبورطون خاطر مش كيما في الدار كيما في صالة كبيرة كيما في dans un jardin à l'extérieur et tout donc البلاصة شنو ومن بعد نقولها شنو لي كولور اللي تحبهم شنو لي كولور اللي ما تحبهمش من بعد نمشيو لإيتاب أخرى ونقولها لي كوزين وخواتك لا ماما شنو لي كولور اللي باش يلبسوهم باسكو سي تري امبورطون باش يبدا توت ان تابلو اون هارموني العروسه خواتها امها الوان متناسقه حتى اللي كيتصور ولا بعد في الفيديو يا اون هارموني دو كولور دونك سا سي تري امبورطون ونوصلوا بشويه بشويه الحاجه دونك نقيسوا اون سيليكسيون دو 3 موديل اي بي نقيسوا دونك نشوفوا مع بعضنا لا دوزيام روب celle-là, donc, c'est une grande robe. Ouais. Ah ouais, ouais. Ils m'aouennent شوي. Ouais. Alors, c'est une grande robe. نجم تكون carrément robe عرس ولا des fiançailles. C'est une robe donc فيها traîne, فيها un détail très important هو le dos. Elle est en dos maillot, donc voilà. Et puis كلها مطروزة en cristal de Swarovski. Elle est toute en cristal, toute scintillante. الدياديم زادا؟ Le diadème, on néglige rien. احنا عندنا كل شيء نقراو له حسابه. Donc le diadème, les accessoires, le voile et tout. Le diadème كله معمول عندنا في les ateliers نتاعنا. Il est en cristal de Swarovski. انت تقولي علاش مثلا الكريستال نقول لك سي تري بو سي سانتيون دونك هذيك تحس حاجه كيبغي حاجه تزيد En plus كي نقولوا haute couture forcément نقولوا finition qualité matière noble donc ما نجموش نحطوا سي سور خدمه تشدنا برشا سي فري كي تاخذ لنا برشا وقت شدك وقت فاطمه روب باغي كوميم تريزا وخاطر تتعدى على لاتولي خياطه وبعد تمشي لاتولي تريزا وبعد تمشي لاتولي فينيسيون دونك فيها برشا مراحل نقولوا الروبه تسدنا 3-4 شهور كوميم دونك سي ان ترافاي مينيسيو كل شيء مخدوم باليد الوغ لا كل شيء باليد معناها لو ديتاي ديجا انت حاطه الموديل باش تاخذ الموديل سا برون دو طون لو ديتاي تريزا وكل سيرين ميرسي بوكو يعيشك دونك فاتنا باش تقعد معنا باش تشوف لا ريفيلاسيون لي دو كانديدا نتاعنا افون اي ابري لو رولوكينغ نمشيو الناس الكل مع بعضنا نشوفوا لا ريفيلاسيون لي دو كانديدا نتاع الجمعه هذيا ونرجعوا عجبني برشا لوك جديد نتاعي ميرسي خليك فاشن نشجع الناس الكل باش يشاركوا في البرنامج Finalement, relooking a ce résultat. Je me suis sentie une femme fatale. Donc j'encourage tous ceux qui pensent même à participer à cette émission. Donc avoir vos messages, toucher le coup, c'est tout. هذا الغلوكينغ نتاع الجمعه هذيا فاطمه اش قولك في الغلوكينغ نتاع خليك فاشن فريمون برافو فريمون برافو on sent vraiment فما حاجه تبدلت واحد كيفاش من الاول وكيفاش ولا وسي بيان معنا المراه التونسيه الكلنا ونا بزوان باش شكون ينصحنا شكون خاطر برشا حاجات ساعات ما نعرفوش كيفاش مي كي نتفرجوا في حاجات كيما هكا واحد يجيوه لي زيدي
تيان علاش لا تيان خاطر احنا ديجا معنا دو اكسبير نهزوا لي دو كانديدا نشوفوا لي كولور اللي واتيوهم نشوفوا لي موديل اللي واتيوهم معناها دي فوا تلقى ان موديل ياسر مزيان مالوغوزمون ما يمشيش مع الكانديدا هذاك دونك اون اسي باش نخدموا خدمه كامله في السوان في المكياج معناتها سي ان رولو حتى اللي تفرج افكار معناها واحد يجي فكره برشا انا تفرجت فيها با مال دو فوا دونك نقول تيان والله سي فري سي اون بون ايدي وواحد يعطي فكره حتى على التوندونس على برشا حاجات دونك يعطيكم الصحة. يعيشك فاطمة ميرسي بوكو يعطيك الصحة إن شاء الله نتقابلوا مرة أخرى. خليك فاشل لليوم وفات كان تحبوا تكونوا معنا باغمي لي كانديدا نتاع الجمعة الجاية ابعثوا لنا اس ام اس على 87 98 وتكتبوا فيه حرف كا وما تنساوش باش تقعدوا الناس الكل فاشن باي باي.